الو الو كتسمعيني؟ انتي هنا. سلام. كي دايره؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ شنو كتعاودي؟ صحيحه المورال؟ نتمنى تكوني بخير. انا فرحانه بزاف حيت اختاريتي انك تدخلي لهذا البودكاست اليوم واختاريتيه باش تسمعي ليه. هادي اعتبريها اشاره، حيتاش الموضوع اللي غندوي فيه في هاد لا فيديو هادي موضوع مهم بزاف، وانا متاكده انه ضروري عليك تسمعي لهاد الهضره اللي غادي نقول في هاد لا فيديو. وانا متاكده ان هاد الهضره هادي كلها راها موجهه ليك انت. ف الا كنتي متحمسه باش تعرفي المحتوى ديال هاد البودكاست ديال اليوم ولا الموضوع اللي غادي ندويو عليه اونصومبل، خليك حتى النهايه ديال لا فيديو. ودابا خليني نعطيك واحد النبذه على هاد الموضوع. واش حتى انت في شي وقت من حياتك بكيتي وفاش سولتي راسك علاش انا كنبكي دابا ما عرفتيش السبب؟ ولا واحد النهار فقتي في الصباح كلشي كيبان لك بخير من برا، ولكن الداخل ديالك فارغ خاوي؟ واش فاش كتبغي شي واحد كتبغيه 100% من قلبك وكتنساي راسك؟ ولا مثلا كتبقاي في واحد العلاقه اللي هي توكسيك وحاسه ومتاكده ان ديك العلاقه كتكسرك وكتدمرك نهار على نهار، ولكن واخا هكاك كتبقاي في ديك العلاقه غير حيت ما بغاش تبقاي بوحدك؟ ايوا شوفي، هادشي كامل ماشي غريب وماشي عيب، ولكن راه كاين سبب عميق ورا هادشي كامل اللي بزاف د البنات باقي ما عارفينوش، واللي سميتو الاشباع العاطفي الذاتي. وهادشي غادي نهضروا فيه اليوم بلا رسميات وبلا ما نكلفوا راسنا، غير انا وانتي بحال شي جلسه بين صحابات. اعتبريني اختك الكبيره وكنصح فيك وكنهضر معاك وكنوعيك، هذه اهم حاجه. فدابا خلينا نبداو باول حاجه. خليونا نعرفوا اونصومبل شنو كيعني هذا الاشباع العاطفي الذاتي. غادي نقولوا لك بواحد الطريقه اللي بسيطه. الاشباع العاطفي الذاتي هو انك توصلي لمرحله في حياتك ان ماشي ضروري شي حد يقول لك راك زوينه باش تحسي بالجمال ديالك وتحسي براسك. ماشي ضروري شي حد يهضر معاك باش تحسي ان راك مهمه، وماشي ضروري تكوني في علاقه باش تحسي انك مرغوبه. راه هو هذا الاحساس انك بخير واخا تكوني بوحدك وما معاك حتى شي واحد، كتحسي براسك كافيه عامره الداخل ديالك ومرتاحه مع راسك، بحال الا راك عايشه في واحد الدار دافيه واللي سميتها راسك. دابا غادي نجاوبك على واحد السؤال اللي هو مهم بزاف، واللي هو علاش بزاف منا محرومين من هذا الاشباع العاطفي الذاتي. المحيط ديالنا من صغرنا كيعلمونا اننا خاصنا نرضيو الناس باش يبغيونا، خاصنا نكونوا مهذبات ثقيلات ظريفات باش الناس يبغيونا. حتى ملي كنبغيو شي واحد كيقولوا لينا صافي لقيتي اللي كيكملك. كنكبروا حنا مربطين احساسنا بالقيمه بشحال كيبغيونا الناس، ولا شحال كيسولوا فينا، ولا شحال ديال الناس كنعجبوهم. وهذا الشيء كيدير فينا واحد الخلل، كنوليو ما نقدروش نوقفوا على رجلينا بلا اعجاب ديال الناس، بلا حنانهم وبلا اهتمامهم لينا. وكتولي العلاقه او غير الجمله ديال انا معجب بك كتداوينا مؤقتا. كيفاش كيبان هذا الجفاف العاطفي عندنا؟ خصوصا فاش كتكوني في شي علاقه مع شي واحد. هنا فين كتجيك الضربه القاضيه. كتبقاي تشوفي التليفون ديالك كل شويه، واش عيط عليك، واش سول فيك، واش شاف ستوري ديالك. كتحسي بالغصه الا ما جاوبكش، كتولي كتشكي في راسك، في الجمال ديالك، في شخصيتك، في كل شيء فيك. ولا فاش كتحسي بالوحده كتبغي اي واحد يهضر معاك، واخا كاع ما يكون مهم بالنسبه لك، المهم شي حد
يعطيك وجه ويهتم بك ويهضر معاك. كتبغي تعطيه وتعطيه وتعطيه واخا تعياي، كتسكتي وكتكمديها في قلبك. حتى في الدماغ ديالك وفي عقلك كيكون الحب كيساوي العطاء، ولكن بلا حدود. والحقيقة هي أن الحب كاين داخل ديالك، وهو اللي خاصو يبان وتحسي به بصح، بلاصه تمشي تقلبي عليه في بلايص اخرى. ودابا وصلنا لفقره الحلول. كيفاش تقدري تعمري داك الخوة اللي عندك لداخل ديالك وداك الفراغ؟ شوفي، ما كاين حتى شي وصفه سحريه، كاينه بدايه، كاينه جلسه مع راسك. ماشي غير الجسم ديالك اللي خصو اهتمام، قلبك وعقلك حتى هما. جلسي مع راسك، دوزي وقيته مع راسك، خودي شي دفتر بدي تكتبي فيه كل نهار شنو الاحساس اللي حسيتي هذا النهار. الا بكيتي سولي راسك علاش بكيتي، شنو هو السبب الرئيسي اللي خلاك تبكي، شنو الحوايج اللي بغيتي تسمعيهم وما سمعتيهمش. قولي داكشي لراسك، قولي عبارات بحال ماشي مشكل، انا هنا، انا مع راسي، انا فخوره براسي، واخا انا عيانه لداخل ديالي ومهلوكه وبزاف ديال الاحاسيس اللي سلبيه، ولكن انا بقى ديما واقفه مع راسي، واي حاجه بغاها راسي انا غادي نقدمها ليه. وقولي مع راسك بلي الحب اللي كتقلبي عليه ما غاديش تلقيه على برا ولا تلقيه عند فلان وفلان، لا، الحب جاي من داخل ديالك، وانت اللي غادي تعطي هذا الحب لراسك. حاولي مره ديري داكشي اللي كيعجبك وكيفرحك، واخا ما كايناش مناسبه. مثلا كانت كتعجبك واحد الكسوه وكيعجبك راسك وانت كتكوني لابساها، واخا ما خارجه حتى شي بلاصه وانت غير في الدار، لبسيها، شوفي راسك في المرايه، فرحي راسك وذكري راسك ديما شحال كتباني زوينه. ماشي حيت شي حد غادي يشوفك، ولكن حيت انت تستاهلي تفرحي براسك. سيري خرجي مع راسك حدا البحر وتمشاي وجلسي مع راسك بوحدك، سيري لشي غيستو ولا شي كافي، شربي قهوه مع راسك، خلصي على راسك وصرفي على راسك، وخدي داك البلا اللي كيعجبك في هذاك الغيستو وكوليه مع راسك وتمتعي به مع راسك. حاولي مره تجربي تبقاي بوحدك في الدار، شوفي شنو هما لي زاكتيفيتي اللي يقدروا يفرحوك وانت غير جالسه بوحدك في الدار. حاولي انك تبداي دوزي وقيته مع راسك، حيت والله العظيم راه الحياه ما تقدرش تعطيك هذه الفرصه هذه، حيت هي عارفه شحال هي مهمه وشحال غتخليك توعي بزاف ديال الحوايج وتكتشفي ذاتك. داكشي علاش اغلبيه ديال الوقت ما غيكونش عندك داك الوقت انك تجلسي مع راسك. ضروري اي حاجه كديريها، عائلتك كتكون دايره بيك، صحابك، في المدرسه، في الدار، في المناسبات، يعني ما غتلقايش الفرصه انك تجلسي مع راسك، ولكن انت اللي خصك تخلقي هذه الفرصه، حيت بغيتك توعي شحال هي مهمه باش انك تعالجي الداخل ديالك وتعمري داك الفراغ اللي عندك الداخل. حاولي تولي الصديقه ديال نفسك، تبداي شويه بشويه تعرفي على راسك اكثر. شنو هي الحوايج اللي كيأثروا فيك وكيبكيوك، شنو هما الحوايج اللي كيرضيوك وكيفرحوك، شنو هما الاحلام ديالك والطموحات ديالك في هذه الحياه. هادشي كله خصك تكوني عارفه على راسك، حيت صعيب شي حاجه من هادشي ما تكونيش عارفه على راسك. راه الا انت ما عرفتيش راسك غادي تسهلي على ناس اخرين انهم يتحكموا فيك ويتحكموا في حياتك. وخدي الوقت الكافي باش تبقاي ديما تفكري في حياتك، في الاختيارات ديالك والقرارات ديالك، شنو الحاجه اللي كيبغيها قلبك ديال بصح، وشنو الحاجه اللي كترتاحي وانت كديريها. انا نعطيك غير على سبيل المثال، مثلا القرايه ديالك ولا لا كارير ديالك، كتلقاي الافراد ديال العائله ديالك، خالك، خوك، باباك، ماماك، كل واحد شنو كيقول. شي كيقول كملي قرايتي في هذا الدومين، شي كيقول ديري هذه الحاجه، شي كيقول قراي هذه الحاجه، ولكن راه الحقيقه هي انت شنو باغا ديري وقلبك وفاش ترتاح. اما الناس الاخرين غيبقاو غير يقولوا لك ديري هذه الحاجه وديري هذه الحاجه،
حيت هما كانوا باغيين يديروها ولكن ما داروهاش، فكيبقاو يفرضوها عليك نتيا. ولكن هنا فين خصك توعي بالقرارات ديالك وبالاهميه ديال انك انت المسؤوله على حياتك. يعني لا كارير ديالك راه ديالك انت. الا مشيتي تبعتي القرار ديال واحد اخر، خالك قال لك قراي هذا الدومين ومشيتي تبعتي داك الدومين وانت ما باغاش في الاصل وما عارفه عليه والو، واش يصحاب لك نهار غادي توحلي، نهار غادي تخرجي مثلا وانت ما حاملاش داك الدومين، نهار غتضيعي سنوات وانت كتقراي فيه، شكون اللي غيخلص الثمن ديال هذا الشيء؟ واش خالك اللي اقترح عليك الفكره؟ لا، انت اللي غادي تخلصيها، حيت انت اللي حياتك كتضيع وسنوات من حياتك كتفوت وانت كتطبقي قرارات ديال ناس اخرين واختياراتهم وكتنساي داكشي اللي انت باغا بصح. فانا عطيتك هذا كمثال، حيت كلنا كنعيشوا تحت هذه الظروف هذه وكلنا مرينا بهذا الشيء. ولكن المهم هو ما تخليش هذا الشيء ياثر عليك، ما تخليش بنادم يجي يتحكم فيك وفي حياتك ويقول لك ديري هذه وما ديريش هذه. لا، ما حدك انت عندك دماغ وعندك وعي وكتقدري تفكري وتاخدي قراراتك، فما تخليش واحد يتحكم فيك وديري داكشي اللي انت كيعجبك وداكشي اللي قلبك كيرتاح فيه. علاش؟ حيت في الاول وفي الاخير كيبقاو اختيارات، كاين حتى شي واحد ما غادي يتحمل المسؤوليه ديالهم. فاللهم تحملي مسؤوليه ديال شي حاجه اللي كنتي باغاها، واخا اكيد ما غاديش تحملي مسؤوليتها بشكل اللي هو سلبي، حيت شي حاجه اللي باغاها غتعطي فيها وغتخدمي عليها مزيان وغتلقاي فيها راسك وغتكوني فرحانه وانت كديريها وغتبني فيها لا كارير ديالك، وهكا حياتك ما ضاعتش ودرتي داكشي اللي كيعجبك. ولكن فاش كتبعي اختيارات ناس اخرين، هنا فين غتحملي مسؤوليه ولكن بشكل سلبي، وغتقولي ندمت حيت سمعت لذاك الشخص وضيعت سنوات من حياتي وما سولتش راسي ولو سؤال بسيط اللي هو شنو انا باغا بصح. حاولي تنقي العلاقات ديالك، الناس اللي كيستنزفوا الطاقه ديالك ما خصهمش يبقاو في حياتك. كوني مع الناس اللي كيدفعوك لقدام، الناس اللي كيدعموك وكيشجعوك وواقفين معاك، ماشي اللي كيزيدك داك الشعور انك ناقصه. راه العلاقات حاجه مهمه والتاثير ديالها كبير بزاف على حياتنا. فالعلاقات الصحيه ديما غيخليوك تحسي بالامتلاء الداخل ديالك وبالحب بداك الشعور الزوين. اما العلاقات السامه وتوكسيك فكيستنزفوا طاقتك، كيخليوك ديما كتحسي بداك النقص وداك الفراغ الداخل ديالك. واخر حاجه قبل ما نختموا هاد لا فيديو بغيت نوجه لك واحد الرساله من بنت البنت. سمعي اختي، من قلبي بغيت نقول لك هاد الهضره، انتي راك كافيه، حتى وإلا ما كيسول فيك حتى شي حد انتي تستاهلي تحبي. ولكن اول حب خاصو يجي من الداخل ديالك. الاشباع العاطفي راه ماشي انك تسدي الباب على العالم وتنعزلي عليهم باش تحسي بداك الدفء، لا. الاشباع العاطفي هو انك تكوني بخير والداخل ديالك يكون ممتلئ ويكون دافئ وتبغي راسك وانتي في وسط داك العالم والناس دايرين بيك، وتقولي مع راسك انا ما محتاجه شي واحد منهم، حيت الشخص اللي محتاجاه راه معايا واللي هو راسك. وغتقولي انك راك كافيه، ما غاديش تحتاجي انك تحطي بوست في انستغرام ديال تصويرتك وكتسناي لي كومونتير ان الناس يمدحوك، لا. انتي عارفه راسك شنو كتسوي وعارفه وثايقه في راسك انك زوينه وكتبغي راسك وما محتاجاش شي واحد يجي ويعرفك بهذه المعلومه هذه اللي انت اصلا عارفاها. ما تسنيش الناس حتى يهضروا معاك عاد تحسي راسك راك مهمه وراك كاينه، بالعكس. وما تسنيش ان الناس تتقول لك شي حاجه زوينه ولا تمدحك عاد تزيد الثقه ديالك في نفسك، لا. ماشي هذه هي النقطه ديال الاشباع العاطفي. خاصك انك انت تكوني مكتفيه بذاتك وتكوني عارفه هذا الشيء كله بينك وبين راسك، ماشي حتى يجي شي طرف ثالث، شي شخص اخر، طرف ثالث ما بينك انت وراسك، عاد يقول لك هاد الحوايج عاد انت تزيدي تثقي في راسك وتتاكدي ولا تحسي براسك من بعد ما داك الشخص قالها لك، لا. خلي داك الشخص سواء علاقتك به
سواء الهضره اللي غادي يقول لك تكون زايده ناقصه، والاساس هو راسك. انت هي داك الحضن اللي كتقلبي عليه في بلايص اخرى، انت هي ديك الكلمه ديال انا معاك وعمري غنخليك اللي كتسنيها من شخص اخر يقولها لك، انت هي داك الامان. ولكن خصك تقربي من راسك ماشي تبعدي عليه. صافي، ها كنكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو. شكرا حيت بقيتي معايا حتى لهنايا، شكرا حيت بغيتي تفهمي راسك، شكرا حيت واخيرا وعيتي ان التغيير كيبدا من الداخل ديالك. داكشي علاش اختاريتي هذا البودكاست باش تسمعيه. وانا غادي نبقى معاك هنا كل مره غنهضروا على شي موضوع اللي مهم، موضوع اللي غيقدر يغير النظره ديالك، موضوع اللي يقدر يغير حياتك ويزيد يقربك من راسك، من انك تلقي افضل نسخه من نفسك وتبني الحياه اللي كتستحقيها. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، ونتمنى انكم تقدروا هذا المجهود ديالي وتبارطاجيو لا فيديو مع صحابكم ومع اي واحد كتعزوه. ونتمنى ان الى هذه اول مره كنتي غتدخلي للقناه ديالي ما تنسيش تشتركي معنا وتنضمي للجيش ديالنا. وصافي، شكرا لكم بزاف، وان شاء الله غنشوفكم في فيديو قريب. وما غنبقاش نتعطل عليكم بزاف في الفيديوهات، انا عارفه راسي تعطلت عليكم وما بقيتش كننزل فيديوهات بزاف، بزاف ديال الظروف وبزاف ديال الحوايج، القرايه، ستاج، راكم عارفين دابا الاخر ديال العام وهاد الامور هادي راه جاري بها العمل. داكشي علاش كنحاول انني كل مره نلقى وقيته، راكم ديما في البال، باش نقول لكم راكم ديما في البال، وكنبغي غير نلقى شي وقيته كنسبقكم نتوما الاولين. ولكن فاش ما كتكونش عندي وقيته الله غالب، ولكن راكم ديما في البال والله العظيم. ديما كنقول ناري واحد المتتبعات ديالي، واحد الغزالات نسيتهم يا ربي، والله الا ديما كنتفكركم ديما، ولكن راه ما كنلقاش الوقت البنات والله العظيم. ولكن ان شاء الله ديجا حطيت لكم بوست في انستغرام البارح وقلت لكم باللي لنا عوده، يعني غادي نرجعوا ان شاء الله بفيديوهات اللي واعرين، شي فيديوهات ناضيين، شي حاجه عمركم سمعتوا بها ولا دازت عليكم. دونك تسناو ترقبوا الفيديوهات الجايين ان شاء الله، حتى غيكونوا شي حاجه اللي واعره بزاف. ونتمنى انكم تزيدوا تدعموني اكثر واكثر باش حتى انا نزيد نتحفز باش نحاول ما نبقاش نتعطل عليكم ونحط لكم فيديوهات. يلا سلام عليكم، ان شاء الله نشوفكم في الفيديو الجاي.